شاهدتم في الحلقة السابقة من مسلسل لعبة الزمن. السي فهد ما نقدرش نفهمك، لازم تفهم. مستحيل الانتاجية تزيد بدون ماكينات. قلت لك هذا وين شتا خارج من المكتب؟ قلت لك ما تقلقيش وراح نمشي تشحن. السي فهد المدير راه يحوس بزاف وراه يسقس، راه باغي يعرف كيفاش الانتاج زاد بلا ماكينات. هو كيفاش عرف باللي les machines راهم en panne؟ الاجتماع الاول اللي درناه قالوا له وزاد هو المستودع تاكد بنفسه. فلوس ربي الريش وراه باغي يطيب. ما عندهاش حتى يومين من راه في الكرسي ويحوس على الانتاج. شحال من راه يدخل ومن راه يخرج. إلا وقف عند حدها السي فهد. العيب فينا كاع، parce que حنا رخفنا لها الحبيله وغادي يلعب بينا. يلزم نحبسوه قبل ما يغدر بينا ونروحو كامل في الجرة نتاع واحد ما يسواش دبان. ما تقلقوش ريسانكم، انا دوك نعرف كيفاه نحبس عند حده. وانا ثقتي فيك كبيرة سي الفهد. أيام وليالي عايش وحداني، وعدي خلاني مغبون مهاني. أيام وليالي عايش وحداني، وعدي خلاني مغبون مهاني. يا خويا رواح تشوف هذا الزمان المكشوف، يا خويا رواح تشوف هذا الزمان المكشوف، فيه الذهب المتحوف وفيه موديح الصوف. ثواني دقايق سوايع وسنين، ضاعوا شبان في غياب الدين. ثواني دقايق سوايع وسنين، ضاعوا شبان في غياب الدين. دنيا غرارة والزمان صعيب، والناس قباحت والقلوب حديد. دنيا غرارة وزمان صعيب، الناس قباحت والقلوب حديد. كاين الزين يا وكاين الشين، الطف يا ربي يا رحمن يا رحيم. هذيك بنت هوا او اروح اجري اجري اويا سيري فيا. عمي جمال فيقه بنتي، وهم جيتي عندك الدم راني منا من الشجرة. ارواح ارواح ارواح. عمي جمال نوضني دقيقة دقيقة غير نكملو. هاك تلوني واش يا بنتي؟ شفتك البارح خارج من البيرو تاعي، كاش ما كان خاصك؟ كنت راقب العمال وهذه خدمتي. واللي راقب العمال ويخدم خدمته. يدخل البيرو مولا غايب. سي جمال. السي عبد الناصر، مع بنتي كوثر. ها مانيش معاه، تلاقيت به برك. تعجبني هاد البنت، عندها ميزان كبير في هاد الشركة. انا هذا جمال ما ريحتلهش. لا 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 لا، كاينه حاجة ماشي normal. تفضل. تفضلي أنسة ريم. زيد فضلك حاجة غلط، شفت لك ملف جديد. شكرا. عاود رجعنا للقضية تاع الحرقة. اليوم البحر خرج 10 جثث، سلمناهم لأهلهم بعد ما خرجناهم مصلحة حفظ الجثث، ورانا لقينا القبض على أحد المشتبهين بهم في القضية وراه في غرفة التحقيق. بسم الله الرحمن الرحيم. انت اللي تساعد على روحك وانت اللي تصعب على روحك. الميم اللي قراوها لك قراوها عندي. انا عندي سؤال نحتاج منك جواب بس. انا ما قريت الميم نقراوني الميم. انا فاهم الشي اللي درته نزيت راسي. قالوا ناس بكري وقاري الدور وفاهم خلوني. انت راسك الغير وانا يدي حديد. غادي نخسر عليك حد. وين راكم يا ولادي؟ تقلقت عليكم يا ربي، قلبي راه مقطع. وين راكم؟ ما مداريش تغيبوا من الصباح حتى الليل. يا ربي وكيفاه ندير دروك؟ يا ربي يا ربي العزيز، وشكون اللي يحوس معايا؟ يا ربي وشكون؟ عيط للسير برك يقدر يعاونني. يا ربي سمعني سمع. فت عليا يا ربي سمعني سمع. نعم شكون معايا؟ عاش مسمع صوتك لاله ضويه. يا ودي راني نحوس على ولادي من الصباح خرجوا ما بانوش. وين راكي درك؟ راني جاي راني جاي، OK راني جاي. يا ربي يا ربي يا ربي. قادر، عبد القادر، عبد القادر. نعم حضرات. نعم اللي تلفزك ان شاء الله، انت بحيت وانا نعيط لك، ماكش تسمع؟ علاش بيرويا راه محطوط في الثقبه تاع المفتاح تاع بابك والناس سمعك. المهم اسمعني مليح وحل وذنيك مليح، عندنا مهمة صعبة ضد. واللي هي؟ الضاويه. دخلوها للحبس. واش راك تقول؟ الضاويه ندخلوها للحبس؟ مين انت مهبول انت؟ كاع سبت ندخلها للحبس والضاويه لا. ومالها الضاويه؟ واش خصها لون جابت السلطان تاعك؟ البقرين تاع ولادها اللي راهم مهبلينها ومازال ما دخلوش دروك، قلبها راه محروق. اسمع السي محمد، حنا شرطه قضائية هنا، ماشي حماية مدنية باش نطفوا النار. ينحرق قلبها الله يسهل عليها. روح روح، انت وليتي تعرفي الشرطة والحماية المدنية. راه وجد اللوط ونقلعوا دروك. والله لا مليحة، نخلو خدمتنا دروك ونبقاو نتبعوا غير في الضاويه وولادها. قلت لك راه وجد اللوط ونقلعوا دروك، بالله عليا الفم. انا شرب الويسكي وجاي ني حلو حي. سكران عيان يخبط شرب ليه هاكو. سكيري زين بغات سكيري. او بابا مازال ما عقلت؟ اش راه مسهرك في هذا الوقت؟ الله يعرف واحد السكرجي. ما تضربنيش، راني كبير ولا عارف صالحي وندير واش نبغي. عيب عليك يا ناصر، تزكي على ولدي وتضربه في نص الليل. شوفي حالك، وهذا كلشي بسببك، حيدي لها العينين. شوفي حالك كيش ما نتقلقش، تعب سنين يروح. اسمع مليح يا سي ناصر، هذه الاولى والتاليه تاعك تزيد توجيني في ولادي. اصلا كون ما انا وكون مرمي في الزنقة. برا برا عليا، برا برا. وين يكونوا مشاو في هاد الليالي؟ وين يكونوا مشاو؟ وين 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 وين؟ وقيلا سلفت لك الحضارات. راهم باينين خدمتهم وباينين وين يكونوا. اذا بغيت على l'agression خيانة، سير راهم يطردقوا في كاش دار، يطردقوا في كاش حانوت. خطينا من الهضرة العيانه، جيب جديد. هذه هي كيما قالوا ناس بكري، اللي يهدر الصح كلمة الصح تجرح، وانا قلت غير الصح. غير قلبي مجروح على ولادي وانت تزيد تجرح فيا بكلامك. خالتي الضاويه، مادام جوارين في كتافك، الشرطة في خدمة الشعب ولادك يولوا ان شاء الله. ربي يحفظك يا وليدي ان شاء الله يا ربي. خالتي ضاويه، خالتي ضاويه، ها هما جا ولادك. يا عمري على ولادي، الحمد لله اللي رجعتوا لي يا سامي. يا عمري على ولادي، الحمد لله اللي رجعتوا لي يا سامي. حي حي على كل هنا. اللي عنده شي دار يروح يقبضها، واللي عنده شي خدمة يروح يخدمها. راكم حاسبين كل شيء ساهل، دخل الحمام كيما خرجوا. وين كنتوا حتى لهذا الوقت؟ خدامين على رواحنا، ما كاش اللي naviguer زعما في ذا الوقت ولا كيفاش؟ واش من خدمة شتكم حتى لهذا نص الليل؟ خطره اخرى كي يكون عندكم preuve هضروا، ولا تهضروا غير باش تهضروا. دخل اخويا دخل. لو كان ماشي وجهمكم نخليكم ترشاو في الحبس، ومازال الايام بيناتنا، والله ماني راحمكم. اما قولوا لي السلب راه كاع جا عندك للدار. ما تقولي لناش غير عيطتي له وصاي. لو كان تفكرتوني وما طولتوش عليا ودرتوني في بالكم ما نعيط حتى لحد وما نطيحشني في هاد الزي. سمعي يما، قلنا رانا كبار ونعرفوا صلاحنا، و en plus de ça انا وعدناك وبعدنا على المشاكل، دوكا هذا الشيء اللي راكي تزيدي فيه. ما كانش الكبير فيكم يا وليدي، نتوما دايما صغار في عيني ومانيش باغية تروحوا لي من يديا كيما راح لي باباكم. ما وهذا با عمرك وحكيتي لنا عليه، ومن حقنا نعرفوا الحقيقة، رانا كبار. يا ولادي يا ولادي واش راح نحكي لكم؟ باكم ما قدرش للمسؤولية وراح مع الحراقه في البابور. كان اناني يخمم غير على روحه. خلاني حامله بخوكم الصغير. ارسل لي برية، ما هذيك النهار ما بانوا خبارو. المهم الحمد لله يا ربي، أنا ربي رزقني بوليدات وانتوما هما العماية تاع حياتي اللي نتكي عليهم في الفرح وفي القرح. ربي يخليك ميمتي العزيزة. دارت بيا ليام همومي في الدنيا قاسية، زاد لي جرح الزمان وانا في حياتي شاقية. دارت بيا ليام همومي في الدنيا قاسية، كترالي المحان وعلى ولادي ديما صاحية. من كاس المرار انا شربوني وزمان عليا دار، كتر عليا لا دار بكات لعيوني ما بقى في الواد غير احجار. الهموم ما بغات تروح والوقت داوى الجروح، شعلت نار الكيا كشفت الاسرار اللي غطات عليا نوار، كلشي طار من يديا. يا مالها حياتي هكدا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمن متضادة معايا وانا مازال صامدة. يا مالها حياتي هكدا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمن متضادة معايا وانا مازال صامدة. دارت بيا ليام، همومي في الدنيا قاسية، زاد لي جرح الزمان وانا في حياتي شاقية. دارت بيا ليام، همومي في الدنيا قاسية، كترالي يا المحان وعلى ولادي ديما صاحية. خير يصود مولاه والناس تشري له بلاه، حنيني مول النية القدر يكتب قضاه والقلب الابيض مكواه، ما حن عليه شوية. وزمان العب بالوان ورسام دمعة الأحزان، دمعة الأولياء، وظلام كي ضوي النور تطفى نار الحقد، فرحة ولادي اللي بيا. يا مالها حياتي هكذا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمان مضادة معايا وانا مازال صامدة. يا مالها حياتي هكذا.